الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى. هذه الحلقة إنما هي رد على أكاذيب علي الكيالي. في حقيقة الأمر أنا لا أهاجم الرجل إلا لأنه يدعو إلى الكفر صراحة، ودعوته إلى الكفر إنما هي في دعوته الناس إلى الأخذ بالقرآن وترك السنة التي وصلتنا بطرق وأسانيد صحيحة عن سيدنا رسول الله. ولا يكتمل الدين ولا يكتمل الإسلام ولا يقبل الإيمان إلا بقبول ما كان عليه النبي عليه الصلاة والسلام. الأمر الثاني أنني وجدت البعض من المتحمسين لدعوة الرجل ويتجاوزون في كلامهم، وربما يسبون ويشتمون، ومنهم من يقول إنه أعلم رجل بالكتاب أي بالقرآن، ومنهم من قال إن علي الكيلاني إنما هو من نسب النبي والرسول هو جد علي الكيلاني. ثم وجدت مقطعا للرجل يثبت للناس أنه من سلالة النبي عليه الصلاة والسلام من بني هاشم، وأنه يعتقد ويؤمن أن النبي هو جده، وهو يعمل على إحياء ما جاء به الرسول، ويعترض علي في تكفيري إياه. أقول له هذه أكذوبة كبيرة ستتحمل وزرها بين يدي الله يوم القيامة. النبي عليه الصلاة والسلام قال: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. فما بالك أنت تريد أن تصل إلى الناس ومن خلال الأكاذيب؟ لأنه لو فرضنا أن جدك هو النبي عليه الصلاة والسلام كما قلت، فإن النبي عليه الصلاة والسلام لا يعرف الأحساب ولا يقيم وزنا للأنساب إلا على قدر ميزان الإيمان. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ولو أن النسب يدخل الجنة لكان الأولى منك بهذا أبو طالب عم النبي عليه الصلاة والسلام. ولو كان النسب وكانت القرابة سبيلا إلى رضوان الله وجناته لكان أولى منك أبو لهب التي قال تعالى فيه: تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب إلى نهاية الآيات. لو لم يكن آله إلا قرابته صلى المصلي على الطاغي أبي لهب. لو أننا نأخذ بالقرابة والحسب والنسب لكان كلنا صلينا على آل بيت النبي عليه الصلاة والسلام، قلنا صل على محمد وعلى آل محمد، لدخل في من نصلي عليهم أبو لهب، ولكن طرده الله عز وجل بفعله كما تفعل أنت. استمعوا إلى علي الكيالي ماذا يقول وكيف يخدع الناس. جدي رسول الله، أنا بدافع عن جدي. هاي الهوية. نحن من أهل البيت حبيبي، منا كفار، نحن أهل البيت. عم بدافع عن جدي رسول الله. هي هوية برقم وتاريخ موجودة من الدار العالمية لأنساب السادة الهاشميين. نحن من السادة الهاشميين، تريد ترضى بتريد ما ترضى. أنا الحفيد رقم 48 إلى جدي رسول الله. نحن اللي عم ندافع عن جدنا، عم تكذبوا على جدي. هكذا يخدع الناس، يخدع المريدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وهذه البطاقة التي أخرجها للناس ويتاجر بها إنما هي تهدى أو تشترى بالمال، تهدى أو تشترى بالمال. وكما قلت
أصل الرباط بينك وبين الرسول وبين آل النبي عليهم رضوان الله تبارك وتعالى الإيمان وحده. هذا، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. وإلا لما كان قال النبي أصلا في سلمان الفارسي: سلمان منا آل البيت. فهمت يا علي؟ نعم.